طيبه. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. نهار جديد وفيديو جديد. ça fait longtemps ما حطيت شي فيديو، كنا مبرزطين مع هذا الشيء ديال نويل، كانت عندنا خدمة بزاف، هذا الشيء ديال fin d'année والتخربيق كامل. ce qui fait à chaque fois كنقول غادي نحط فيديو، صافي ما كيكتبش. كنقول نحط فيديو ما كيكتبش، ولكن هذه المرة ان شاء الله كتب انني نحط فيديو، puisque انني عندي congé une semaine، donc نقدر نحط واحد ثلاثة ديال les vidéos فهاد السيمانة ان شاء الله. المهم، الا عندكم شي اسئله، عندكم شي حاجة بغا تعرفوها على كندا، على هاد الشيء، قولوا لي وانا نجاوبكم ان شاء الله. عرفتي دابا انا جالسة في الشجره، طالع مع هذاك السنجاب ولا ما عرفتش كيقول السنجاب، هابط معاه، تبارك الله وما شاء الله، تبارك الله وما شاء الله. المهم، دابا راه كاين عندنا الثلج. Normalement في شهر 12 c'est prévu انه يكون الثلج، كيكون الثلج في نويل وفي ال fin d'année، ولكن هذا العام ما كانش الثلج، كانت غير الشتاء، تبارك الله ما شاء الله. اليوم اللي اصبحنا لقينا الدنيا بيضة بيضة بيضه، ولكن قالوا لك شهر 1 وشهر 2 اللي كيكون فيه vraiment كتكون فيه درجه البرودة نازله بزاف وكيكون الثلج. المهم، كيكون الجو زوين. دابا الثلج والشميشه وكيعطيك داك ال brillant في الارض، سبحان الله سبحان الله. المهم، كما قلت لكم، فقت اليوم قلت ضروري غندير شي فيديو قبل ما نخرج. ان شاء الله غادي نمشي عند l'orthodontiste على قبل les bagues، حيت صافي دابا 6 mois، 6 mois حنا في كندا وباقي ما درت حتى شي visite لعند الطبيب ديال السنان. Normalement كنديرها كل un mois، 2 mois، ولكن دابا راه طولت بزاف و vraiment بدا كيضرني داك السلك، بدا كيجرحني، ce qui fait خصني نمشي نشوف. كاين واحد l'orthodontiste وراوه ليا، كاين هنا قريب لينا حدا الخدمه، ما بيني انا وما بين الخدمه، ما بين الدار عندي وما بين الخدمه. غادي نمشي نشوفو. فقت، ما فقتش بكري، فقت d'habitude كنفيق مع 6، 7 maximum. هاد الايام كنعس، كنحاول نبقى في بلاصتي حتى لديك 10. نضنا الدراري، تبارك الله ما شاء الله، عاونوني، جمعت الدار، وجدت الغدا والعشاء. الغدا déjà راه درتو كيطيب، درت واحد شوية الدجاج بالبصله وغندير مع شوية الفريت العشاء هذا. والغدا غندير واحد البيتزا، حيت ما غاديش نتغدى، انا شبعانه، غادي نصايبها غير للدراري. ومن بعد غادي نمشي لعند ال dentiste، من بعد غنمشي من وراها غنمشي centre d'achat. دابا حنا خدينا ديك ال pâte ديال البيتزا اللي كتكون congelée، ملي جيت نسرحها ما عنديش المدلك باش نسرحها. غادي نمشي ل Winners ان شاء الله نضرب فيها دويره. ودابا déjà la période ديال les soldes، كيكونوا لعيبات زوينين وكذا، غنمشي نشوف شنو خاصني في الكوزينة ناخذو من تما. وان شاء الله ملي نرجع غادي نصايب معكم واحد البسبوسه بالزهر، غزاله غزاله، سريعة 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 سريعه، ما كتاخذش وقت بزاف باش كتوجد وما كتاخذش الوقت بزاف باش كطيب، وكتجي فنه فنه. وما نشارك معكم، نحاولوا نرجعوا ان شاء الله بحول الله الوصفات ديالنا، à chaque fois نصايبوا شي recette بحال هكا. Vraiment الجو زوين زوين، هانتوما شوفوا، شفتوا زوين وين الشميشه. هانتوما عقلتوا على هاد الشجرة كي كانت كلها خضراء كلها خضراء، même هاد ديال جارتنا كان كله خضر. شوف كلشي طاح كلشي، ولكن داك ال couleur ديال الابيض مع السما زرقاء مع الدنيا صافية مع الدنيا نقيه، يا سلام. غير هي حاجة وحاجه حاجة هنايا في البرد، نصيحه، بقاو تيتغاطيو مزيان وجهكم وفمكم مزيان مزيان. راه ولات عندي انا واحد ال contradiction راه عجيبه. وجهي فاش كنت في المغرب كان vraiment دهني دهني دهني، كتبان لك هاد la zone T دهنية كتبري، وكيبان لك وجهي كله كيبري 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 كيبري. كانت دهنية وكنت كنستعمل les produits ديال la peau grasse. دابا ولات جافة complètement، كلها كلها. كنغسلها كيبان لك، كيبداو يبان لك القشور هنايا، القشور هنا، القشور هنا. دابا ce qui fait obligé انني نقلب كلشي 360 ونولي ناخذ produit ديال البشرة الجافه. المهم، غادي نوريكم ان شاء الله، غادي نهضروا، فكروني عافاكم، غادي نهضروا على هاد les produits ديال البشرة الجافه والبشره الدهنية، وشنو les traitements وشنو الحوايج زوينين وكيفاش تعرفوا ال produit واش زوين ولا خايب. زعما واحد l'application كنت كنسمع عليها بزاف، ولكن ملي استعملتها خطيرة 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 خطيره. بلا ما تضيعي وقتك تقولي لا نبدا نجرب هذه نشوف واش تعطي نتيجه، لا نجرب هذه واش تعطي نتيجه، نشوف هذا واش زوين واش هذا ما زوينش. L'application كتسكاني، كتشوفي واش ال produit مزيان، واش فيه les composants مزيانين ولا ما مزيانينش. المهم، ان شاء الله soit نهضر عليهم في هذا الفيديو، soit غندير لكم فيديو اخر. المهم، اليوم الفيديو اللي غادي نديرو، غنصايبو بسبوسه، نمشي عند dentiste، لا غنمشي عند dentiste، غنمشي لل centre d'achat، غنجي غنصايبو بسبوسه باش نديرو بها ال goûter. العشاء ديك الساعة يكون واجد، ce qui fait غنجلس يقدر ندير لكم فيديو اخر، ولكن غنحطهم مفرقين ان شاء الله، نحطهم لكم مفرقين كل فيديو بوحدو. Bon، دابا غادي نوض نجمع راسي، نمشي نصايب هذيك البيتزا خفن زربن، ونلبس حوايجي ونخرج، ونتلاقاو ان شاء الله من دابا واحد شوية شوية ديالتي، هي واحد 3 سوايع ولا 4 سوايع. يلا باي باي عليكم. السلام عليكم، ولا السلام عليكم، حيتاش الفيديو ديال البارح ما كملتوش، ce qui fait غنكمل اليوم. المهم السلام عليكم، كي لاباس عليكم؟ احوالكم طيبه؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. المهم البارح كما قلت لكم مشيت عند على اساس غنمشي عند dentiste، ما مشيت، ما لقيتوش. من بعد مشيت لل centre d'achat باش نشوف كيف ما قلت لكم شي حوايج خاصيني على قبل هكا الكوزينه، مدلاك وشي تخربيقات، ما لقيت والو. صافي رجعت في حالي. ملي رجعت كنت بغيت ندير معكم بسبوسه، ولكن لقيت شي مقادير ما بقاوش عندي. اليوم ما شاء الله عاد غادي نديرها بحول الله. وصافي اليوم فقت في الصباح، فقت مع ديك 9:30 وانا نمشي. مشيت واحد البلاصة سميتها Les Trouvailles، اللي هو البال ديالنا حنايا هنا كيقولوا لي Les Trouvailles. كيكون محل كيكون معلق فيه داكشي التخربيق كامل بالتيكيسه ديالو وكلشي. كنت déjà شاركت معكم، كنت قديت منه كما قلت لكم، كنت هضرت لكم عليه شحال هذه فاش يلاه كنت جيت هنا لكندا. محل هكا كيكونوا كيبيعوا فيه البال ديالنا اللي زعما كيتسمى عندنا بال، هنا كيتسماو Les Trouvailles. المهم خديت بزاف ديال les articles، vraiment طحت في النهار اللي نهار زوين. D'habitude هما كيحلوا الاربعاء والخميس والجمعة والسبت والحد. نهار الاربعاء هو اللي كيكونوا فيه les articles زوينين بزاف. انا la plupart ديال الوقت كنكون خدامه الاربعاء، ce qui fait اليوم هاد ال période اللي ال fin d'année ما حلوش الاربعاء، حلو الجمعه. الجمعة انا صادفت انني جالسه، صافي مشيت استغليت الفرصه، لقيت بزاف ديال les articles. المهم نوريكم حاجة بحاجه، واي حاجة عقلت على الثمن ديالها ولا الثمن مكتوب عليها راه غنوريها لكم. المهم خديت هاد اللعيبات هادو، بلاتي كاينين جوج، هادو بجوج بنص دولار بجوج، زوين. Je pense ديال ايكيا هادو يكونوا ديال ايكيا، بجوجهم بنص دولار. وخديت وحده كبيرة ديال كبيرة شويه، هادي بدولار، زوينه، عجبتني هاد les plantes artificielles. خديت هاد اللعيبات ديال المكرامي كيتعلقوا فنين فنين، كيجيو غزالين هكا، كتعلقيهم في شي دخله عندك ولا المهم فين ما بغيتي تعلقيهم راه كتعلقيهم، كيجيو غزالين غزالين غزالين، vraiment غزالين. هادي je pense دايرة بشي دولار، هادي دولار. كاين وحده صغيرة هادي بنص دولار. شوف هادي كتعلقي فيها شي لعيبة هنا بحال هاد ال plante هكا، ايوا كديريها في شي بليصه هكا كتجي غزاله فنه. الرخا الرخا له بحال هكا كتعلق. دابا نشوف فين غادي نعلقها. خديت هاد اللعيبة هادي كديري بها، ديري فيها les accessoires، هادي كتعلقي فيها خواتم، تعلقي فيها هنا ولا كتحطي هنايا، حتى هي غزاله. هادي ب 75 سنت، فنه. Les feutres الدراري كيكون فيهم باكية فيها 10 ولا 12، كيديروا 50 سنت بحال هكا، تكون رخيصة هادشي ديال الدراري الصغار تما. نبقاو في المواعن. خديت هاد ال présentoir هذا، كي ندير les scotch باش ما يتحلش، داير 2 دولار. تحطي فيه فروماج، تحطي فيه كيك، تحطي فيه اي حاجة بغيتي تحطيها، زويونين. كيكون عندهم بزاف هادشي ديال شنو سميت هاد ال matière، المهم هادشي ديال الزاج ولا ديال البورسولان ولا كيكون عندهم موجود. ايوا شنو خديت ثاني؟ خديت هاد، بقاو كما قلت لكم في الكوزينه. خديت هادي ديال الفران، غزاله هكا من هنا سيليكون، هادي ب50 سنت حتى هي. خديت هادو ديال البزار وديال الملحة وداك التخربيق ديال البزار والملحه، تخربيق شنو تخربيق، بزار وملحه، ما كاين حتى شي حاجة اخرى كدير فيهم. اشنو دير فيهم؟ التحميره. تكالمي يا بديعه تكالمي. المهم هادو كيدار فيهم البزار والملحه. خديت هادي وخديت هاد بنت عمها، بطبيعة الحال ماشي اختها حيت ماشي. المهم بنت عمها ولا غتكون بنت خالتها بحال هكا. هادي ب1.5 دولار وهادي بدولار، بجوجهم ب2.5 دولار. D'habitude هادو كتلقايهم بغيتي تاخديهم جداد كتلقايهم ب 14 دولار، 15 دولار بحال هكا minimum في Winners ولا في دوك اللعيبات الاخرين. دابا غادي ندوزو لبوشرويط. خديت هاد الشال، هو انا باغا شال في البوردو، كنت باغا شال في البوردو ياك، هذا راه bordeaux gris. لقيتو داير شي هنا نقول لكم شحال كيدير، داير 1.75 دولار ولكن مسدود من هنا. انا غادي نحلو من هنا وغادي نرجعو شال عادي، واخا عريض تبارك الله ولكن مزيان زوين ديال ليكا. خديت هاد ال pull هذا كنلبسهم في الدار، اديداس، هانتوما اديداس غزال هكا داير 5 دولار. كيعجبني ناخذ هادشي ديالهم ديال sport من les trouvailles، كيكونوا غير les marques، كيكون داكشي زوين off sport. بعدا خديت هاد الكولون هذا حتى هو sport، هذا داير 2.5 دولار، غزال نتوما فنيون حتى البولا غزال. خديت هاد الغطاوات ديال المخدات دايرين 50 سنت، هانتوما صفر، هانتوما 50 سنت، 50 سنت. وخديت هادو، كيعجبني اصلا ال bleu marine كما قلت لكم والخزي. خديت جوج بدولار. هادو راه كيكونوا في بلاستيك، ها كيكونوا في بلاستيكات مسدودين سادين عليهم، كيشدوهم كي désinfecter وهم كيصبنوهم كيصلحوهم وكيديروهم في les sachets وكيسدوا عليهم، كيديروا واحد la machine باش كيسدوا عليهم، كتبقى emballée ما تقدريش تحليها. المهم هادي فيها جوج غزالين حتى هما. لقيت واحد الكولون هكا اديداس غزال، هذا وقيلا يجيك الفرح فنيون، هذا داير شي 2.5 دولار. اديداس، اديداس فيتنام، yes فيتنام. ايوا خديت هاد ال coup de cœur، هما ثلاثة ديال les coups de cœur ولا اربعه. هاد الشميز فنه عرفتي، رطبه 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 للصيف، للربيع والصيف غزاله. عجبني هاد ال détail هكا بحال هكا، الموديل اللي كاين دابا، تجي مع الجين ولا تجي مع سروال ديال الجين ولا صايه ديال الجين ولا هذا، غزاله فنه. وخديت واحد الشميز اخرى، هاد ال bleu royal، هاد ال bleu royal ولا لا bleu royal اش كتقولي، رجع له bleu royal. بعض المرات راه كيهرب ليا شوية هذا. هاد ال bleu هذا vraiment classe وغزال غزال ديال le lin، هادي ديال le lin، le lin فنه هكا، تجي مع كاع les couleurs كيجي زوين، بالاخص هذا كيجيني مع الكراميل كتجي زوين. هاد ال couleur هذا فن فن مع الكراميل، مع ال camel، مع ال nude en général كتجي فنه. ايوا خديت هذا حتى هو coup de cœur غزال، هذا ديال الصوف واعر، شوفوا ال détail واعر واعر واعر. الشوميز ما قلتش لكم دايرة شي 3.5 دولار واقع دولار، حق promotion تا les trouvailles كيديروا promotion الله يخليك. كانت دايرة 3.5 داروا ليها دولار. هادي 6.5، غزاله بالقب ديال الصوف، غليظة وثقيله، فنه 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 فنه، عجبتني ديال زارا هادي 6.5 قلت لكم. خديت هاد الشال ديال بربري، بربري هذا ب2 دولار، غزال غزال نعمل لاله نخواو داكشي la classe ولا glace، وهانتوما فن. هذا ب2 دولار كما قلت لكم. ايوا القطعة ما قبل الاخيرة اللي هو هاد ال pull هذا فنيون ميلانيلين، la marque ميلانيلين، les marques ديال كندا بحال هكا، غزال فن فن فن. هذا ب3.5 دولار، la taille L. انا شوفوا الحاجة تعجبني تكون la taille L، تكون la taille M، تكون la taille XL، تعجبني صافي جاتني ناخذها، انا لا احكر على taille ات. ايوا واش بقى هاد coup de cœur، نعم يا لاله ونعم يا سيدي، هاد ال manteau الرائع داير 13 دولار، bleu marine، اللون المفضل عندي، فن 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 فن. غزال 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 غزال. les porches هنا فنيون فنيون، رائع، vraiment رائع. وهاد les manches هكا كيعجبوني، سميتو كنا قريناهم في الفصاله والخياطه، سميتو manche، مشات مشات. المهم هذا خديتو ب 13 دولار ونص. صافي، وخديت شي لعيبات هكا لا داعي انكم تشوفوهم، هادي pulls هكا ولعيبات. المهم هادشي ما كان. كنتمنى الفيديو ديال اليوم يعجبكم. ان شاء الله غندير لكم la recette ديال البسبوسه اليوم، نصورها اليوم ونحط لكم فيديو اخر ان شاء الله بحول الله. وضروري تجربوها وردوا لي اخبار، راها فنه، راها غزاله. تخيلوا à force ديال انها جات بنينه بنينه منه، زوينة وخفيفه، ما ضرباتش 24، ما ضرباتش 12 ساعه، ما ضربتهاش 24 ساعه. اش من 24 ساعه؟ تحطات في ديك ساعات المكانه، والله ما خلينا فيها شي حاجه. فنه فنه وسهله. المهم كما قلت لكم نشاركها معكم وجربوها وردوا عليا. هذا هو الفيديو ديال اليوم، ماشي ديال اليوم، ديال البارح وديال اليوم، اثنين في واحد. كنتمنى يعجبكم. الا عندكم اي تساؤل، بغيتو تعرفوا اي حاجه، انا كاينه في المدينة ديال سانت ياسانت. اللي بغى يعرف شي حاجة على هنايا، ولا اللي بغى يعرف شي حاجة على كندا، اللي بغى يجي وبغى يعرف شنو يجيب معاه، شنو ما يجيبش معاه، انا جاهزه. تسولوا اي سؤال بغيتو تسولوا، مرحبا بكم. كنتمنى نكون خفيفة ظريفة عليكم. كنتمنى منكم اللي ما اشتركش في القناة يشترك، يدير الجرس ويدير like، و غنبسر عليكم شوية شي commentaire bien sûr الا عجبكم الفيديو. و تهلاو في ريوسكم ونهاركم مبروك. و هانتوما شوفوا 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 بناتي اش كيديروا، كيرسموا، كيجيو يعلقوا هنايا، هنا كله زوقوه. هانتوما شوفوا، هانتوما دايرين سميه ديالي وسميه ديال با. ايوا واش دير؟ ما باليد حيله، ما عندنا ما نديرو. المهم كنتمنى يكون هذا الفيديو عجبكم. كنتمنى اللي ما اشتركش في القناة يشترك ويفعل زر الجرس وديروا like و commentaire زوين بحالكم كيما العاده. نتلاقاو فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم، تهلاو في ريوسكم.